بسم الله الرحمن الرحيم وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير. ولله ملك السماوات والأرض ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات. الله الله. واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. ما شاء الله يا حبيبي، جزاكم الله، لينت وزينت. لأولي الألباب الذين يذكرون الله. اذكر الله. الله الله. يذكرون الله قياما وقعودا
الشيخ خلوة جديد ما شاء الله. يحفظكم الله. يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم. وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا الله يفتح عليك. الله الله. تكبير تكبير تكبير. سبحانك سبحانك سبحان الله. سبحانك سبحانك فقنا عذاب النار. آمين اللهم آمين. ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير. أحسنت. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار واختلاف الليل والنهار لآيات. واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله. والله العظيم يا شيخ حركت القلوب. جزاكم الله خيرا. الله يبارك فيكم ويحفظكم والله. الذين يذكرون الله الذين يذكرون الله الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم. الله وعلى جنوبهم
ويتفكرون في خلق السماوات ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك يا رب يا فارس القراء، ممتاز ما شاء الله أنت. الله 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 يا رب يا رب يا رب. سبحانك سبحانك يا رب سبحانك سبحانك فقنا عذاب النار. آمين الله آمين يا رب العالمين. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته. جميل جميل ما شاء الله. وما للظالمين من ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ما شاء الله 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 الله. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا. ما شاء الله ممتاز ما شاء الله. مقام مخصوص خاص ما شاء الله. جزاك الله. وتوفنا مع الأبرار. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا. الله آمين. وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار.
شاء الله يا شيخ، ما أحسن هذا الإعادة. جزاكم الله، بارك الله. إنك لا تخلف الميعاد. نعم. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. يا الشيخ ما شاء الله، الله يحفظك، الله يسلمك، ما شاء الله، بارك الله فيكم، تفضل. سمعنا مناديا ينادي سمعنا مناديا ينادي للإيمان. سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. يفتح عليك، الله. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. الله. وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة.
فيك. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. يا شيخ غلوة جديد ما شاء الله، يحفظك. فاستجاب لهم ربهم أني لا أضيع عمل عامل. ما شاء الله. الحمد لله. الحمد لله. الحمد لله. فاستجاب لهم ربهم أني لا أضيع عمل عامل منكم من ذكر أو أنثى بعضكم من بعض. زين ما شاء الله حبيب. فالذين هاجروا وأخرجوا من ديارهم وأوذوا في سبيلي وقاتلوا وقتلوا لأكفرن عنهم سيئاتهم لأكفرن عنهم سيئاتهم ولأدخلنهم جنات. ما شاء الله. ولأدخلنهم
اذكر الله. الله أكبر. والله عنده حسن الثواب. ما شاء الله. والله عنده حسن الثواب. ما شاء الله. والله عنده حسن الثواب. ما شاء الله شيخ، الله يزيدكم، زادكم الله، زادكم الله. لا يغرنك تقلب الذين كفروا في البلاد. متاع قليل ثم مأواهم جهنم. يا سلام. الله. واذكروا الله. وبئس المهاد. لكن الذين اتقوا ربهم لهم جنات تجري من تحتها الأنهار. الله أكبر. ما شاء الله يا شيخ، لينت وحزنت. ما شاء الله. الله يفتح علي. ما أحسن هذا الوقت. سبحان الله. لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها نزلا من عند تكبير. الله أكبر يا شيخ، جزاكم الله خيرا. الله يبارك فيكم. ما شاء الله. تقبل الله. وما عند الله خير لكن الذين اتقوا ربهم لهم جنات تجري من تحتها
تكبير. الله تقبل الله منكم. وما عند الله خير للأبرار. الله ما شاء الله شيخ محمود، مقامك محمود. وما عند الله خير للأبرار. ما شاء الله شيخ، جزاكم الله. وما عند الله خير للأبرار. ما شاء الله. وإن من أهل الكتاب لمن يؤمن بالله وما أنزل إليكم وقفت عليك. وما أنزل إليكم وما أنزل إليهم خاشعين لله طيبين خاشعين لله. ما شاء الله. اللهم اجعلنا من الخاشعين لله. جزاكم الله خيرا. خاشعين لله الله. خاشعين لله الله أكبر. خاشعين لله لا يشترون بآيات الله ثمنا قليلا. ما شاء الله. ما أحسن هذه الإعادة. جزاكم الله شيخ. ما شاء الله. خاشعا لله لا يشترون بآيات الله قليلا. سبحانك يا رب. ما شاء الله. خاشعين لله لا يشترون بآيات الله ثمنا قليلا. الله شيخ. سبحان الله. الله أكبر. أولئك لهم أجرهم عند ربهم
رزقنا الله وإياكم جميعا. إن الله سريع الحساب. إن الله سريع الحساب. اللهم حاسبنا حسابا يسيرا. يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله. تكبير تكبير. الله أكبر. تقبل الله. ما شاء الله شيخ، جزاكم الله. واتقوا الله. واتقوا الله لعلكم تفلحون. جميل ما شاء الله. جميل. وفقنا الله واجمعين لما يحب ويرضى. جزاكم الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. ما شاء الله. تحقيق. حقق. جزاكم الله. تحقيق. بارك الله. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم. الله. اتركوا. لا بس هو تمام إن شاء الله. لا بس. هو جاي الصوت جاي ولكن هو يعني تمام إن شاء الله. لا وحدوا. لا إله إلا الله. وحدوا الله. لا
ممتاز ما شاء الله ممتاز بارك الله. والله أكبر الله أكبر والله أكبر ولله الحمد. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. الله اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ نعم اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم. صدق الله العظيم. الفاتحة. اللهم صل وسلم وزد وبارك على رسول الله وآله الأطهار على رسول الله وصحبه الأخيار.